أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي. يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي.
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي
يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي يا قوي جل جلاله صل وسلم على النبي الصفي أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو
الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه